سلام بنات، مرحبا بكم في ماشين ديجا ديزات. ان شاء الله تكونوا كامل بيان وتكونوا ان شاء الله كاع غايه وتكونوا ان شاء الله اون بون سونتي. جبت لكم نوفيل فيديو اللي هي فلوغ سونتر كوميرسيال السينيا. رانا جوغ سيمين وبغينا نخرجوا انا وراجلي في ان تور ونتعشوا برا، وقلنا على ما نروحوش نتعشوا في السينيا او ميم طون في ان تور نشوفوا واش كاين جديد عنهم. وهذا مكان اللي فيه دروك انا بريسك صاير قربنا للسونتر كوميرسيال كيما كتشوفوا. راني نفيلميكم من برا كي جاي، سيتير بوغ لي في لي مازال ما راحوله باسكو لي نوفو. كاين بزاف ميم هنا في وهران بزاف ما راحولاش باسكو جديد، و اون بليس ما كاش الله اعلم ما كاش ترونسبور يدي ليا. جو بونس كاين ما كاش ترونسبور باسكو ما جايش في سيتير اون فيل اون بلان فيل، جاي شويه ايزولي على الخرجه تاع وهران وما جاش في السينيا جا الكوتي اندستريال مي كوم ماشي بعيد بزاف، واحد باغ فواتور مي ني با لوان. هذه هي لونطري تاع البرا كي جاي. دي فاساد حاطين كاع لي مارك اللي كاينين داخل، وهنايا مورا كاين باركينغ باش تستاسيوني باش تدخلي داخل، والباركينغ ديريكتومون تدخلي للسونتر. هما دايرين باركي بايون مي جو بونس مازال ما ils ont pas encore appliqué c'est-à-dire الباركينغ c'est-à-dire التعريف باسكو دخلنا ما خلصناش وخرجنا ما خلصناش، ما ديناش تيكي عند لونطري ومن جينا خارجين تاني ما خلصناش. حنا كنا في البروميير نيفو، دخلنا دوك الريد شوسي، دخلنا لونطري تاع الريد شوسي. اللي فيه غير سمحولي نسيت خليت الفلاش باسكو كانت ظلمه برا، درت فلاش ونسيته، نسيت باش نقلعه. مي هنايا عادك فقت باللي راه ترو د لوميير وعادك قلعت الفلاش. هنا الدخله غادي ندخلوا زارا اوم، راه اللي بغى يشوف شكاين زارا اوم. دوك نوريلكم كاع لي بوتيك اللي نقدر نفيلميكم نوريلكم ان شاء الله بلي بري تاني هكا باش تعرفوا لي بري تاع لي فيتمون اي تو. دوك دخلنا المغازان زارا اوم اللي هو عند الدخله هو الاول. لي بري عند سيدير لي بري بور لي فيتمون عند زارا اوم سون كوميم موان شير على زارا فام. لي بونطالون 3900، لي شيميز 3900 عند زارا فام، لي شيميز 5000، لي بونطالون 5500. عجبتني هاد لا كاسكيت، راجي ما عجبتهاش، قال لي لا سي با بون سي، مي انا عجبتني، قال لي صافي ترو. وعجبتني دوخرا ثاني سامبل تلبسها فام كيما يلبسها ام. هادي جاي نوار كاع سامبل عجبتني. لي كاسكيت كاع 2500 كاع بري واحد 2500. وهاد البارفان هبلني زارا بلاك، هبلني راجلي هبلته شباب شري شي، قال لي صح هذوك شي ماشي، قلت ماشي غالي ماشي غالي، قال لي ماشي غالي ما غاشي مدوه لنا باطل، قلت وي مزعما ماشي غالي سي لي بري تاعها سي دوك نوريلكم. المهم لي بارفان ماشي غاليين، سي نورمالمون 2900 دينار بريسك 3000. مي هذا بالذات عجبني، بارفان تاع شباب شميت تيستور عجبني، ها هو 2900 لي في. عجبوني c'est-à-dire pas mal de trucs في زارا. Il y a que les manteaux qui sont vraiment chers، تلقايهم 17000 تلقايهم 18000 15000. مي شي الاخر كوميم لي بري. هذه عجبتني لا فيست، elle coûte 7900 c'est-à-dire 8000 دينار 800000. عجبتني الراجل قال لي ما نشريهاش هذه ترو فاشن، راجلي ما يبغيش دي كولور بزاف و دي ديسان، قال لا سي ترو فاشن. ان فيت توجور تلقاي هذيك 7900 8900، تلقاي 10000 على 10000 على 8000 10000 على 9000. هذا البنطلون راجلي عجبه شراه، قال لي سامبل ويبغي هكا جوغ سامبل، سي 3900. ما شاش في النوار، نوريكم شاف في بلو نوي، هذا نوار ها هو بلو نوي شراه. وهذا مكان خرجنا ونكرنا رايحين زارا فام. زارا هذا انفون، من زارا انفون تدخلي زارا فام. دخلت زارا انفون درت ان بتي تور، بغيت نشوف ما فيلميت لكمش باسكو ما داش لي بري، نوريكم لي بري. هذا نوتر ماغازان جاي ان فاس زارا، و سي جوغ ان كولوار توريكم جوغ ان كولوار كبير وفي لي ماغازان هكا ان فاس هكا، ودايرين دي فوتي برا انك واحد يريح
c'est quand même c'est propre c'est classe. هاي رانا في زارا فام. هادو سي راهم طوندونس راكم شايفينهم بارتو كاع لي نورمالمون لي ماغازاي حاطينهم. هما حاطينهم هذا لو لو كاع حاطينه 2500 سيدير 3 بير وهادو 2 بير كبار ثاني دو فاسون كاع 2500 هادو لي باريت ولا ما شي با هادو لي ساسي كيقولوا لهم ولي سيرتيت ثاني 2500. انايا قلت نشري صاك شي بونطال ما عرفتش بغيت نشري حاجه من زارا باسكو كان خاصني صاك وخاصني بونطالون مي لي صاك ما عجبونيش. عجبتني هاد لافيست جوغ سواري عجبتني لا روب نوار هادي هبلتني تاني جايه كلاس جايه سامبل ستيل تاع زارا يجي كيما هاك مي يجي كلاس ويجي سامبل. البري تاعها دوك نوريلكم فاصون تلقاي فيها 900 7900 و 8900 هادي 7900 ما بغيتش يكملوها لك 8000 المهم 8000 دينار 7900 سي 8000 دينار. وعجبوني هادو صح هادو راهم دوبي ليتي باسي خرجوا طوندونس مازالوا طوندونس راهم يبيعوا فيهم هما تاني 2500. هادو تلقاهم ايغ موان شير تلقاهم 50000. هاد لا سيرتيت عجبتني بزاف اون فات كونت لي سيرتيت عندهم شابين تقدر اللي تبغي لي سيرتيت عندهم سيرتيت تاع تولي جور عندهم سيرتيت تاع سواري عندهم سيرتيت شابين بزاف. انا عجبتني هادي لي سيرتيت كاع دايرهم 2500. لي سانتور ما دتكمش لي بريم مانيش عاقله ولي بونطالون كاع 2500. جيت ايزيت اونتر هذا الجين وهذا النوار دوك من بعد نقول لكم شريت ان بونطالون فات كونت ما شريتش صاك. وهادو كاع لي جين 2500 ابار هذا لو ديرني نوري لكم هذا 2500 داينا 2500 داينا بروموسيون. جاي ديشيري مي جاي كلاس ما ميم كو ديشيري ماشي داك ديشيري كيما نقولوا فيلغار نو ديشيري اللي ماشي فيلغار مي انا ما شريتش باسكو كنت باغي واحد سام نخدم به تاع تولي جور ماشي. وهادي عجبتني مي كوت 10000 دينار مليون كوميم مليون جاتني بزاف جاتني غاليه. هادو هما زاد وريتكم هي ماغازا كبير ما قادش نوريكم كل شيء اللي غندير نهار سبيسيال غير تاع لي بري. انا بغيت نوريكم غير لي تروك اللي عجبوني. هاد لا سانتور هبلتني شدتها صايي شدتها قلت هادي شابه تلبسيها في سواغي تلبسيها عندك خرج سي بون. خرجنا من زارا شريت بعد نقول لكم شريت نوريكم دون اون فيديو شريت. وهنايا بغيت نوريكم لي ماغازان لي دوطخ ماغازان ما دخلناهمش كاع مي قلت نوريكم لي مارك اللي كاينين. لي في مي تشوفوني هوت هكا نفيلمي في السول عرفوا بلي il y a des femmes qui passent où j'aime pas déranger les gens c'est-à-dire surtout les femmes هكا تكون فايته ما نبغيش تسمع على لاز. انا جو بريفير نهود لا كاب سي ميو. دوك غادي ندخلوا برشكا pour voir c'est-à-dire ce qu'il y a. برشكا le magasin fait coin ماشي كبير ودايرين homme et femme côté homme et femme. راجل راح الكوتي homme وانا رحت كوتي femme. ان فيت ما عجبنيش كلشي غادي نوري لكم نفيلمي لكم نوريكم لي بري غير تاع الصوالح اللي عجبوني. الصوالح اللي ما عجبونيش ما غاديش نفيلميهم لكم. عجبني ساك عجبتني اون روب عجبني عجبوني دي اكسسوار شوفو ثاني عجبوني ولي بري سون موان شير. برشكا سي موان شير كو زارا سا سي سور. كيما هذا لو صاك عجبني بزاف الي اوريجينال في هادو لي بيير طابعينه. لو بري تاعه سي 3500 تكوري لكم لو بري سي 3500 كوميم. هذا عند زارا تلقايه 5000 سي كوم 5500. زارا صاك كبير صغير بري كيف ما عندهمش داك تاع صاك كبير بري وصاك صغير بري لا ميم شوز. هادو راهم طوندونس فريمون طوندونس الناس كاع راهم يحوسوا عليهم مي ما لقاهمش بزاف في عند لي ماغازا تاع لي زاكسيسوار. ولي 3 سي 1250 كاين فيه دريم كوين باور سا ديبون كاين دوري كاين ارجون. هنا برشكا عندهم غير الارجون. عجبني هذا لو مونطو ما درتش لي بري تاعه سي باش نوريكم لي بري. وعجبتني هاد لا روب اون فلور لي بري تاعها ماشي غالي لما مانيش غلطه سي 6500 هاي ولا 6500. عند زارا هاد لو جور تاع لي روب تلقايها 9000 جايه كاع طويله فير في الفلور ولي مونش تاعها بوفون باسكو لا طوندونس توت كي لي مونش بوفون ولات لا مود تاع لي زاني 20 ولا لي زاني 30. وهنايا سيتي فيد
كوتي فام كان خاوي، كنت غير انا وحدي. صدق فيلميتكم فيلميتكم في خاطري، مي ما قعدتش بزاف باسكو مون ماري تقلق، باسكو شاف هو كوتي ما عجبه والو، قال لي نخرجوا نروحوا نشوفوا دوطخ ماغازان. انا عجبني هذا لو بوت، بغيت نوريه لكم. لو بري تاعه سي 4950، صدق 5000 دينار. تاني سامبل بصح شباب في اللبسه، عجبني. وفي زارا هذا تلقايه 8000 7000 سا ديبون. المهم توجور موان شير كو زارا برشكا. خرجنا من عند برشكا ودروكا هون فيه هكا لو تور كاع هذاك سدار لو كوتي اللي كنا فيه ندورو كاع باش نشوفوا لي ماغازان اللي كاينين. هاد دي ماغازان دي مارك اللي ما نعرفهمش ودي مارك اللي معروفين. توجور نهود لو سول باسكو يا دي فامي كي باس. ما بغيتش en plus on a genre semaine mais quand même ما بغيتش نفيلمي لي جون. هاد لا مارك كوليس كونيساني ما دخلنا لهاش، كنا مقلقين باسكو صايب داي صدق بدات بنتي تعيا وتقلقنا. هذا سيرجو ماجور تاني صوالح شابين عنده مي ما دخلش باسكو خفت بنتي تدخل تبكي لي على كاش فيستا على كاش بوني ولا ما بغيتش نشري لها. اميراريه هذه لا يوتيوبرز اميراريه المغازا تاعها هنا ما دخلتلاش باسكو ستيل تاقشها زاد ماشي ما يعجبنيش، مي سي با مون ستيل. هذه هي سي بون. كيابي غادي يحل بروشينمون ان شاء الله. يحل ان شاء الله يكونوا لي بري موان شي حاجه الاولى وتكون لا كاليتي، باسكو قالوا لي بلي كيابي اللي تاع الجي لا كاليتي عيانه وعلى باليش. مي حنا كيابي اللي انا من نجي نشريه منا لي كوميرسون اللي يجيبوا كيابي تاع فرنسا ملاح. هنا بغيت نوريكم كاع لي ماغازا من هكا دو لوان، نوريكم كاع لي كاينين لي مارك مايورال ديامونتين ايف روشي اوسي كاين. هنايا تيمبرلاند مازال محل داير اوفيرتير بروشينمون. وكاين داخل من نوتر ماغازان باش نوريه لكم كاس اللي تبغي تشري قش كاس، راه كاين كاس في السونتر كوميرسيال. هاد المغازان كان هكا ماشي باين، سي لا مارك يونيتي كولور اوف بينيتون، سي مارك ايطاليان. عجبوني لي تروك ماشي غاليين، سون با شير وملاح صدير كاليتي. هذا مكان لي في تاني. هنا بغيت نوريكم كاين هذا جوغ ان جو يركبوا فيه لي زونفون 30000 و 300 دينار 10 مينوت. الا عندكم ولاد صامته كيما بنتي صامته ما كان تركبوهم باسكو ما غاش تهود لك، و 10 مينوت تفوت فيت وتقول لك خليني نزيد نلعب، تلقى روحك في 600 دينار ولا تلقى روحك في 1000 دينار. بغينا ندخلو نتعشو صاي عيينا من صحة ربي حنا ندورو. وهذا لو كوتي سبيسيال تاع لي فاست فود، دايرين سبيسيال بور لي فاست فود les buvettes et tout. Où on a hésité entre Taksim, Istanbul ou entre Tacos, parce que Tacos, qu'il y a pizza, qu'il y a Viva Food. C'est-à-dire qu'il y a bzaf, en fait, quand on a décidé de ندخلو Taksim Istanbul, on a commandé un plat de shawarma et هذا مكان وهذا خبز تاعهم. C'était bien, là, sincèrement, c'était bien. Au début ما عجبنيش البلا باسكو بات لي سي بو et c'est peu, mais en fait quand شبعنا. هنا خرجنا من الريستورون، ومن الريستورون كاينه اون تيراس، اون غران تيراس تخرج ديريكت باركينغ. تيراس شابه سورتو في الصيف هكا مع السخانه تجي مليحه، مي ما قادرينش نجملو فيها باسكو في فري وفي فخوا، ما بغيناش نخرجوا، ما بغيناش نقعدوا فيها. خرجنا غير منها باش نروحوا لو باركينغ. فيه 3 نيفو ou 2 niveaux plutôt, c'est 3 niveaux, mais il fait rez-de-chaussée, un niveau, le premier niveau, le deuxième niveau, mais il est assez grand, كبير بزاف, ou c'est pas facile de repérer la voiture تاعك, c'est-à-dire ماشي سهله surtout ملي يكون كاين غاشي. هنا هودنا باسكو ابارامون كنا غالطين، كنا حاسبين انا كنا c'est-à-dire on a stationné la voiture في الدوزيام نيفو مي ستاسيونيها في البروميي. هذا ما كاين اللي فيه. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو، تكون
تكون au moins c'est intéressante pour les filles اللي بغيو يروحوا السينيا مال. ونقول لكم ما تنساوش لي في سي لا بروميير فوا تدخلي لاشين تاعي وعجبتك لاشين تاعي ما تنساش avant de sortir d'abonner et de cliquer sur la cloche pour avoir les notifications تدخلك توجور الجديد تاعي. ولا بغيت تسويفيني دو بري عندي لو كونت انستغرام تاعي سو ديجا دي زيت. هذا ما كان لي في. ميرسي بوكو et pour la prochaine inchallah. Bye bye.